بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير وصحة يا رب. صباح الفل وصباح الورد والياسمين على احلى متابعين. النهارده بقى يوم الشقة الممتع، يوم التعب اللي ببقى مبسوطة فيه. والله العظيم زي ما بكلمكم، ما تتخضوش كده من المنظر ده. في الاول كل حاجة هتبقى زي الفل، والمنظر اللي انتوا شايفينه ده هيبقى بصوا فل شمعة منورة كده في الاخر. انا شاركتكم الفيديو ده النهارده. دول اخر 6 فرخات عندي انا كنت جايباهم يعني ايه، بعد رمضان. يعني اول اسبوع في رمضان جبتهم. اول اسبوع، ايوه اول اسبوع في رمضان رحت جبت الفراخ ديت، فكنت بذبح منها. واتفضلوا دول 7 في الاخر. فستة منهم حلوين ما شاء الله، اوزانهم حلوة. وواحدة صغننة كده عاملة فيها صغننة لحد دلوقتي مش راضية تكبر، وزنها كيلو. فسبتها مرضتش اذبحها. وذبحت ال6 دول اوزانهم معدية ال2 كيلو، واتنين بس اللي هم اوزانهم كيلو 900. فايه، اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد. فانا قلت اشارككم الفيديو تنظيفهم كده من الالف للياء، من اول ما ذبحتهم كده لحد اخرها. بس انا ايه، قلت المره دي بقى هنضف في البلكونه، بما ان ايه كانت الدنيا متظبطه جوه وخلاص الدنيا تمام، وانا كده كده عايزه امسك البلكونه اغسلها وامرشها مرشه نظيفه. هنعملها مع بعض برضو. بس ايه، بعد ما ننضف الفراخ كده. مسكت الفراخ بعد ما ذبحتها. طبعا انا مفيش مكان اذبح فيه غير في العجان الكبير ده. فبقيت اذبح واحط في العجان واغطي بالصينيه لحد ما تفرفر وتخلص كده خالص، اشيلها واحط غيرها. فكانت طبعا ايه مبهدله الصينيه دم والعجان وكل حاجه. ف يعني ايه، بس هي البلكونه نفعاني في انه مش هعرف انا اذبح في المطبخ. كنت بذبح في الحوض. كسروا لي الحنفيه بتاعه الفلتر وكذا مره، مش كسروها، بيخلوها باظت يعني بتتلخلخ كده وبتعمل لما بيقعدوا يفرفروا بيبهدلوا الدنيا. ولو يعني هم بيفرفروا كده، لو رفعوا الصينية الحيطان كلها بتبوظ وبضطر اغسل الحيطان. فانا ايه كده، العجان الكبير ده بحطهم بغطيهم بالصينية وبسيبهم بقى يفرفروا براحتهم لحد ما يخلصوا خالص. فقلت بما اني هذبحهم هنا في البلكونة خلاص انضفهم. وكده كده انا هغسل البلكونة. بصوا شايفين، انا ما بحبش اخلي اي حاجة. بصوا يعني لو اي، بصوا ريشه صغننه كده لو مش طايلاها بجيب لها الملقاط. اه والله العظيم. يعني لما كنت بنضف بط او كده عند امي، والريشه اللي انا مش طايلاها كان في ملقاط كده مخصوص عاملينه للطيور. فكنا بنجيب الملقاط وبنشيل الريشه بيه، لانه عفرتنا كده يبقى ريش مثلا حتى لو تحت الجلد بنجيبها. فانا كده نزلت الفراخ الاول غسلتهم في ميه من الدم وكده. وبعدين جبت الميه السخنه نزلتهم في الميه السخنه وريشتهم كده، اللي هو التريش الاولاني اللي هو بشيل الريش الكبير. وبعدين غيرت الميه بقى ايه، ودلوقتي وبشيل بقى ايه الريش الصغير شويه. هنديهم كام فم كده وهنظبطهم وهنخليهم زي الفل. انا الرجول زي ما انتوا عارفين احنا ما بناكلش الرجول، ما يعني ما بنحبهاش. بس انا بنضفها وبرميها. لكن المره دي ايه، جوزي زميله تعبان رجليه وجعاه، فكاشف. فالدكتور قال له كل رجول فراخ. والله العظيم بجد زي ما بكلمكم كده. فراح جوزي قال لي ايه، لو ذبحت الفراخ خلي الرجول ما ترميهاش. بقول له ليه؟ بيقول لي عشان صاحبي الدكتور قال له يعني كل الرجول فراخ فخليهم له. فقلت خلاص ماشي. فانا هخليهم له بقى، بس ننضفهم كده ونسنتفهم ونعملهم باديكير وكل حاجه. ماما. ايه يا ماما؟ ماشي ماشي. هنوضبهم بقى عشان ياخدوهم كده ايه متظبطين وحلوين. كده الفم التالت اهو. بصوا يعني لسه احنا كده في المراحل الاولى. وبصوا الفراخ شكلها عامل ازاي. ما تقلقوش بقى من الدبان ده، انا عشان في البلكونه والدنيا مفتوحه. فغصب عني بقى مش عارفه اتحكم ومش عارفه ايه. آه مش عارفه امشيه. ايدي وجعاني قوي وورم التاني. وبنتي كده انا بدات على فكره فيهم الصبح، مش الصبح قصدي، على الظهر كده كانت بنتي لسه ما جاتش من الدرس. انا اول ما صحيت شغلت الغساله على الغسيل وما كنتش هنضفهم النهارده. تمام. فانا عايزه ادخل انشر ومش البلكونه مش عاجباني، عايزه انضف البلكونه عايزه اظبطها. فقلت لا انا مش هنشر والبلكونه كده. فغسلت، كنت يعني غسلت نص الغسيل فاهميني، يعني نص الغسيل خلصته. وبعدين وقفت الغساله بقى وقلت ايه راح انضف الفراخ دول واخلص منهم عشان اغسل البلكونه. وبعدين ايه نبقى اللهم صل على النبي، آه نبقى اكمل غسيل يعني وانشر. كانت بنتي قالت لي ما تعمليش فراخ لان اخر يوم عندها في الامتحانات بكره ان شاء الله. قالت لي ما تعملهمش ولما اقعد انا من الامتحانات هعملهم لك. فانا قلت لا خلاص بقى ايه، يعني اعملهم وخلاص. كنت نشيطه بقى كده
وفي حماس قلت اعملهم مع ان ايدي تعباني وورم التاني. ايه؟ طب ماشي اطلع بره ثانيه. بس برضو ايه كبرت وقلت هعملهم. كانت هي جت بقى فبتقول لي برضو عملتيهم، بقول لها بتقول لي ورني ايدك كده، كنت بوريها ايدي اللي شافتها يعني ورمه كده. بس هي كانت جت من الامتحان ونازله درس على طول، يعني بعدها بساعه نازله درس. فكملت بقى ايه في الساعه اللي هي قعدتها ديت. كملت بقى الغسيل وخلصته وسابته، قالت لي ما تنشرهوش لحد ما انا اجي، قلت لها خلاص تمام. آه بس كده. انا دلوقتي ايه خلصت، اديتهم 3 مش عارفه ولا 4، 4 فم ولا 4 مرات يعني في الميه. ودلوقتي ايه هفتح بقى ايه البطن واطلع كل حاجه ونظبطهم كده تظبيطه تمام، وهتشوفوا الفراخ في الاخر عامله زي الفل كده. انا ما قلتلكوش اشتركوا صح، انا كل مره كده افضل اتكلم وارغي لحد ما ايه افضل اهري كده لحد ما اوصل نص الفيديو. يلا يا بنات، لو لسه ما اشتركتوش معايا اشتركوا معايا وفرحوني وشرفوني ونوروني في القناة. فعلوا زر الجرس على الكل عشان كل ما انزل فيديو يجيلكم اشعار وتتفرجوا عليه. ولو الفيديو عجبكم ان شاء الله ما تنسوش كده تسيبوا لي لايك وكومنت حلو. انا طبعا ايه محكومة هنا في المكان اللي انا فيه اني انضف في البلكونة او في المطبخ او كده، عشان مفيش غير كده يعني، يا المطبخ يا البلكونة. بس ان شاء الله لما ننزل بقى تحت في بيتنا، السطح عندنا كبير وواسع خالص، فهنبقى براحتنا ونعمل بقى ايه تصويرنا كله كده على السطح فوق، وهوريكم جمال مفيش بعد كده تاني، الخضرة حوالينا وكل حاجة تمام. بس ادعولنا كده يعني ادعولي بالتسهيل، ربنا يسهل الامور عشان خاطر ايه اخلص الموضوع وننزل ان شاء الله. انا خلاص الحمد لله اشتريت البيت وكل حاجة تحت، بس هو ايه عايز شوية تظبيط كده، فهننزل ان شاء الله نظبطهم مع بعض، بس ادعولنا كده ايه بتيسير الامور. كده خلاص خلصتهم بقى، فتحتهم كلهم وطلعت كل الاحشاء، دلوقتي بنضف القوانص. ما يعني بفتحها فتحه بسيطه وبطلع الجلده بالحاجه اللي جواها، ما ببهدلش الدنيا بقى بالعلف والحاجات اللي جوه القنص. اللهم صل على النبي. انا كنت فرشه سجاده قديمه كده في البلكونه، وكنت بعمل بنضف عليها تمام عشان ما اعملش الدنيا ميه حواليا. فالسجاده دي قديمه اصلا يعني انا مش محتاجاها. وبعد ما خلصت دخلتها الحمام وفتحت عليها ميه واريال وكده وغسلتها، ويعني شرطها تاني في البلكونه، بس كده كده مش بفرشها جوه في الشقه يعني، انا اخليها كده بس الحاجات زي دي. تمام. بصوا كده ايه ده، كده خلاص يعني انا كده نضفتهم من الحاجات اللي جواهم. بصوا الميه بقت ازاي، انا كده بديهم شطفه لحد ما ندخل جوه ايه نعمل ايه الفاينل تاتش زي ما بيقولوا، اللمسه الاخيره هنعملها جوه في المطبخ بقى. بنضف كده الرجول، البطن بتاعتهم اللي بيبقى فيها زي لسعه كده في بطن رجل الفراخ، تلاقي فيها زي في الكلوه كده بتبقى لسعه كده، فبشيلها بالسكينه وهنخش جوه بقى نقصقص لهم ضوافرهم ونسنتفهم كده. شلنا كده الكبد والقوانص، ودلوقتي هناخد الفراخ بتاعتنا ونخش جوه. مسكنا بقى البلكونه اهو زي ما انتم شايفين. بصوا دي عيني اللي قاعده لوحدها الدنيا مظلمه عندها، بس هي اللي عامله نفسها صغيره، لو كانت كبرت زي اخواتها كان زمانها دلوقتي عدت الدنيا ودخلت الفريزر معاهم، بس هي اللي عامله روحها صغننه بقى. خلصت كده البلكونه غسلتها مرتين والله، مره بالاريال ومره بالدوني ومره بالاريال والكلور ومره بالدوني، عشان خاطر ايه ما يبقاش فيها اي دبان ولا اي حاجه في البلكونه. وفرشت كده مفرش عشان ايه يوسف بيدخل ويلعب في البلكونه عشان ما تبقاش ساقعه عليه. بس كده رحت دخلت الغسيل اللي بنتي كانت خلصته بقى، دخلته لها البلكونه وقلت اما تيجي تنشر. هي يعني الغسيل لسه كمان فيه الغوامق لسه، بس قلت نغسلها بكره بقى لان الغوامق بنغسلها ببرسيل اسود الهدوم السودا ده. فقلت خلاص بقى البلكونه كده مش هتشيل كل ده، فنغسلهم بكره. الشقه جوه بصوا كانت زي الفل ومتنضفه ومتروقه وكل حاجه تمام، مفيش بس غير هدخل المطبخ اظبط الفراخ واقطعها وننضفها التنظيفه الاخيره وبس. بس قبل ما ابدا كده طبعا كنت جعت ماشي، وكنت دخلت غيرت بقى اتشطفت وغيرت هدومي كلها لانه عشان اتوضيت وصليت العصر. وبعدين عملت ايه حمرت لي كبدايتين كده بمعلقه سمنه بلدي لانه كنت هبطت بقى كنت خلاص جعت. فرحت حمرت لي كبدايتين 3 كبدات طلعتهم كده حمرتهم واتغديت. وبعدين ايه رحت دخلت بقى ايه اظبط الفراخ. بصوا انا خليت واحده كده صحيه عشان نفسي في الفراخ المحشيه، فقلت هحشيها. وباقي الفراخ بقى بقطع الفرخه الورك على 2 طبعا، والصدر الكبير على 3 والصغير على 2 تمام كده.
بس عايزه اقول لكم كنت تعبت بقى يعني. البلكونه اخدت معايا وقت كبير يعني. انا صورت لكم حاجات بسيطه كده فيها، بس هي اخدت معايا وقت والله في التنظيف وكده عشان غسلت الحيطان بتاعتها. بس طبعا مش عارفه اصور لان الستاره بتاعت البلكونه واحده منهم وقعت، فمش يعني انا مكشوفه للشارع، فمش عارفه اصور واحط الستاند وكده. مش عارفه. فايه صورت بقى ايه حاجات بسيطه وانا ماسكه التليفون في ايدي كده عشان اعرفكم ان انا مرشت البلكونه مرشه تمام. زي ما انتم شايفين كده. بصوا خليت صدرين كاملين من الفراخ بس ما خليتهمش يعني. كانت ايدي خلاص تعبتني خالص ومش قادره اخليهم. فقلت خلاص اخليهم كده، ولما اجي اشتغل يعني اما اجي احتاجهم بقى في اني اعمل بهم حاجه هبقى اعملهم تكون ايدي خفت شويه. جبت الطبق هنا بقى حطيت فيه ايه، تحط كده زي كيس ملح طالما كميه فراخ معاكي كبيره. حطيت كده زي كيس ملح يعني. انا فتحت الازازه ورحت مفضيه فضيه كده. ودول ليمونتين كبار كده هعصرهم. وكمان ايه طبق دقيق كده فيه زي 5 6 معالق دقيق. ده الحاجات اللي انا بنضف فيها ووريتها لكم قبل كده. هحط بقى ايه اشطف بقى شطفه كده تحت الميه الجاريه تاني. بصوا الفراخ بقيت طبعا خلاص كده ما فيهاش اي حاجه تاني. هطلع بقى كده يعني من الميه اللي هي كانت فيهم، بشطف تحت الحنفيه اهو الميه شغاله، وبحطهم في الميه والدقيق والملح والليمون ده. وهسيبهم بقى بعد ما احطهم كده في الحاجات ديت. هسيبهم لمده نص ساعه. نص ساعه بقى ساعه الا ربع زي ما تحبي، بس المهم يتنقعوا نقعه نضيفه. وبعدين هتشطفيهم تاني وتتكيسي بقى يعني. انا شطفتهم تاني وكيستهم كده، كنت خلاص شيطفتهم ورصيتهم كده على الصواني يتصفوا شويه عشان اعرف ايه ارصهم في الفريزر. وجبت بقى ايه الحاجات بقى اللي انا كنت بنضف بيها الفراخ. المواعين المغسوله والمطبخ تمام ما فيهوش اي حاجه. مفيش غير دول اللي انا ايه اللي انا يعني اشتغلت بيهم. الطبق البلاستيك ده والسكينه والمقص والحله ديت اللي انا كنت مسخنه فيها ميه عشان ننضف الفراخ. وكمان العجان الكبير اللي انا كنت بنضف فيه، العجان الالومنيوم الكبير اللي هو ده. انا كنت غسلته كده بحبه اريال في الحمام. بس من غير سلك، فقلت لا بقى اجيبه كده بالسلكه كده واغسله. وطبعا هنغسل الحوض بتاعنا ونخليه زي الفل ونبقى كده ايه خلصنا. ويعني اتهدينا بس بمجهود يعني ايه ممتع. انا بحب كده، بحب والله يعني ايه. بص الرجوله عملتها لهم ازاي، شويه كوارع كده يستاهلوا السلامه. ادي كده الفراخ اهو حطيتها تتصفى الاوراق لوحديها. وانا بقى هكيسهم كل 4 قطع في كيس وهنعمل منهم ونوفر ان شاء الله. بس يعني ايه رايكم بقى في نظافتهم وفي الحاله اللي وصلوا لها؟ شفتوا في الاول كانوا ايه ودلوقتي بقى ايه. وكده دلوقتي كان الليل جه وكان بنتي بقى دخلت تنشر الغسيل، جت من الدرس ودخلت بقى ايه نشرت الغسيل كله. بس كده ده الفيديو بتاع النهارده. يا رب يا رب يكون عجبكم. ما تنسوش بقى تفرحوني بالاشتراكات واللايكات والكومنتات بتاعتكم اللي بتفرحني. اشوفكم ان شاء الله بكره في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.